Ganam kara kara raas. والله بايخ يا خلاص أظن قناة قناة يا رب والله تعطوا قرص لكيف بعد هاي كثير ما تعطوا قرص لكيف لا كثير كان يقول لي هذا اللي فوق ياك يا خلاص ما نقول أولا ما في ولد مستحيل يا ولد لا يا لا خلاص جنب أولا كان خلاص لا ضغط انا ما موبايل كده خاص لك جنب كده غالبان ولا خلاص غالبان ولا كتر خلاص وهذا يدي يخلي نجي الشارع وصل تتخالي قرار تدي بترون تافون يقول عمل نجاله تقوى ما ضرب فوردك يا خلاص ولي والله بيدا كتر وشي لا ما صارش نديك بس غمض عليك بس ايه في رجال وشي مامر او فراديك ستاند جنب كيف هو كمان اكعب